اهلا بحبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض حلاوه الطحينيه. تنفع جدا كمان في ايام المدارس دي مع السندوتشات، بجد جميله جدا، متماسكه وغير مكلفه خالص. شايفين ما شاء الله عليها، جميله جدا زي اللي انت بتشتريها من بره، ناعمه. شايفين؟ جميله جدا، هتعجبك، وكمان غير مكلفة، وكمان ما فيهاش مجهود خالص، مقادير بسيطة جدا. وتقدري كمان تعملي اللي هي بالكاكاو، اللي هي بتبقى بالشوكولاتة بالشكل ده. تقدري تعملي طبقات او ابيض بس، او بالشوكولاتة بس، يعني زي ما عيالك بيحبوا. او تقدري تعمليها ميكس بالشكل ده، هتطلع معاكي حلوة جدا بإذن الله. يلا بينا نشوف الطريقة ازاي. بس لو انتوا اول مرة تشوفوني، يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل، وما تنسوش تحطولي اللايك عشان بجد بتفرحوني، وكمان الكومنت بتاعكم. نقول بسم الله ونشوف المقادير ايه. معايا حبايبي كوباية من الطحينة، ومعايا كوباية من السكر البودر. طبعا انا طحناه في البيت سكر عادي، وطحناه في الكبة، في المطحنة قصدي بتاعة الخلاط. ومعايا كوب من اللبن البودر، يعني 3 كوبايات قد بعض بالشكل ده. هنجيب بقى الكبة بتاعتنا ونحط كل المكونات دي فيها بالشكل ده. هنحط ال3 على بعض. ودي طحينة تقدري كمان تعمليها في البيت بالسمسم، ان شاء الله اعمل لكم طريقتها، جميلة جدا وشايفين حلوة قوي. كيلو الطحينة دلوقتي بقى ب140 جنيه، فما تعمليها في البيت ارخص بكتير. وحلاوة الطحينة بقت غالية جدا برضو، علبة الحلاوة، فربنا يا رب يرحمنا من الاسعار دي. هنضربهم بقى بالشكل ده لحد ما يبقوا عاملين زي اللي هو الخليط الرملي. شايفين؟ جميلة جدا متماسكة. شايفين اهو اللي بيخليها تتماسك كده كمان الطحينة، خليها تتماسك كده في بعضيها. لما تيجي تمسكي القطعة تلاقيها كده ماسكة في بعضها، مش اللي هي مفرولة خالص، يبقى خلاص ده المظبوط بتاعها. شايفين احنا ماسكين حتة الطحينة متماسكة في ايدينا، اما بنيجي نفركها كده بتبقى ناعمة كده وجميلة. هحط بقى على نص الكمية كاكاو علشان تبقى بالنص الكمية كده، اللي هو بالشوكولاتة، يعني الاطفال برضو بيحبوها. لو انتي مش عندك كبة تقدري ان انتي تعملي ايه، تفركيها بايديكي حوالين بعضها، اكنك عارفين لما بنبس الكحك نيجي ندعك كده الكحك ما بين ايدينا، هو نفس الطريقة بنعملها كده بالشكل ده. بنعملها ما بين ايدينا بقى، ونفضل ندعك فيها هي والطحينة، الطحينة واللبن البودر والسكر البودر. نفضل ندعك فيها لحد ما كل المكونات دي تتجانس مع بعضها. تمام. ويبقى كده، يعني لو انتي مش حابة تعملي في كبة، تمام، تمسكي بقى شوية بايديكي كده يعني تتكي عليهم، تلاقيهم مظبوطين كده وجامدين كده معاكي، يبقى كده خلاص هي مظبوطة جدا معاكي، مش محتاجة اي حاجة تانية. وده اللي هي الشكل العادي، اللي هي حلاوة الطحينة الشكل العادي. وطبعا اللي هي بالكاكاو انا حطيت معلقة كبيرة من الكاكاو. عادي زي ما تحبي، ممكن ما تعمليش بالكاكاو خالص طبعا عادي. هنجيب بقى علبة كده، اي علبة الفايدة مثلا من حلاوة الطحينية، عشان تطلع لك الشكل مظبوط. تعملي فيها عشان تطلع لك كده قالب الطحينة زي بتاع بره، او ممكن تعمليها في اي علبة عادي، يعني مش مفرقتش يعني. هنحط بقى في العلبة طبقات، انتي حابة تعملي طبقات، مش حابة اعملي الابيض كله لوحده. انا عملت طبقات فوق بعضها، ولازما تتكي بالمعلقة جامد علشان تطلع معاكي مظبوطة ومستوية. اهوت سويتها بالشكل دوت. هناخد بقى طبقات زي ما قلتلكوا. اهم حاجة اللي انا اتك عليها بالمعلقة، هتقعد في التلاجة، يعني مثلا لو عاملينها مثلا على العصر كده نطلعها على بالليل ناكل منها عادي.
او لو عاملينها من الصبح ناكل منها على العصر، يعني بتاخد كام ساعة كده في التلاجة وبتبقى حلوة جدا وما بتاخدش كتير، يعني ما بتكملش اليوم. ما شاء الله عملت كمية معايا من كوباية طحينة وكوباية سكر بودر وكوباية لبن بودر، التلاتة قد بعض. هو ايه اللي مكلف في الموضوع؟ اللبن البودر انا كنت جايبه بحوالي 20 جنيه، لكن الطحينة انا كنت عاملاها في البيت، والسكر طبعا من البيت من عندي. يعني صراحة طلعت معايا كمية كبيرة. علبة الحلاوة ما بتروح تشتريها من بره بتبقاش مليانة زي كده، يعني انت بتفتحيها تلاقي فيها اكتر من نصها بشوية. يعني حوالي دلوقتي مش عارفة بقت ب65 ولا بكام، بقت غالية. فانت لما تروحي تشتري ب20 جنيه لبن بودر وكوباية السكر من عندك وتعملي الطحينة من عندك في البيت، هتكلفك قد ايه؟ مش هتكلفك ولا حاجة. والطحينة بتاعت البيت طبعا كمان انتوا عارفين ان هي بترمي كتير ما شاء الله، فمش هتكلفك اي حاجة لما تعملي الحلاوة بتاعتك في البيت، والحاجة بتاعتك تكوني يعني مضمونة وغاسلة ايدك وانت بتعمليها وعارفة مصدرها ايه. احسن بكتير اي حاجة مصنعات من بره. في حاجات كتير جدا بتتعمل في البيت، يا ريت ان احنا نوفر علينا الايام دي بجد. الجو انتوا عارفين ان غلا، يلا نوفر ونعمل حاجتنا في البيت. مادام ما نشتري من بره الحاجات غالية، لا نوفر ونعملها في البيت. طريقة سهلة وبسيطة وكمان مش مكلفة. هنحطهم بقى في التلاجة زي ما قلت لكم، وبعد كده هنطلعهم من التلاجة بالشكل ده. لو هي ما نزلتش معاكم على طول تحركيها بس من مكانها كده بالسكينة، هتنزل عليك على طول كده في الطبق بالشكل ده. طبعا احنا لو يعني انا عشان بقدمها لكم، لكن احنا في البيت عادي مش هنقلبها في اطباق ولا حاجة، هنسيبها بعلبتها يعني. بس انا علشان بوريكم ان هي ما شاء الله طالعة جميلة جميلة جدا، مش اللي هي طرية كده وتحس اللي هي بتتهز كده معاكي طرية، لا ناشفة يعني ماسكة نفسها. بصوا حتى انا قطعتها لكم اهو، القالب قطعته لكم ما شاء الله ماسكة نفسها، ومش اول ما تمسكيها تدوب في ايدك، لا مظبوطة. بصوا بتقطعوها كمان تتقطع معاكم زي الحلاوة اللي انتوا تشتروها من بره. طعمها حلو وموفرة وبتطلع معاكم كمية كمان، يعني طلعت معايا كمية حلوة جدا هتقعد معاكم فترة طويلة كمان. في وقت المدارس اللي احنا فيه دوت هنقدر نستخدمها. اي مصنعات هنعملها في البيت، اي حاجة من بره ما دام نشتريها غالية نعملها في البيت، ليه لأ؟ نتعلم يا جماعة، ما فيش اي مشكلة نتعلم ان احنا نعمل حاجاتنا في البيت في وقت الغلو اللي احنا فيه ده. ربنا يا رب يرحمنا ويا رب يوسع رزقنا جميعا يا رب العالمين. ما تنسوش يا بنات تحطوا لي لايك وتشتركوا في القناة لو انتوا اول مرة تشوفوني، وتكتبوا لي الكومنت بتاعكم الجميل اللي بجد بيفرحني. يلا باي باي.